السلام عليكم المتتبعين ديالي العزاز، رمضان مبارك سعيد، يدخل عليكم بالصحة والسلامة، ونتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في صحة جيدة. شكرا للناس اللي تابوناو عندي جداد، الله يخطيكم اخوتي. شكرا للناس اللي متبعيني يعني قدام. شكرا للجميع، الله يخطيكم اخوتي. شكرا للناس اللي كيدعموني، الله يدعمكم بالخير والربح، والله يخطيكم عليا اخوتي. ودابا جيت باش نقدم معكم هاد البيتزا، كتجي زويونه وكتجي غزاله، وبغيت نديرها وقلت نشاركها مع خوتي المتتبعين. يعني حاجة بسيطة. عندي هنا الطحين ال force مع شوية ديال الفينو مع شوية الزعتر مع شوية ديال البودره ديال الثوم وشوية ديال الابزار وشوية ديال الملحة مع شوية ديال الزيت. كنديروا هاد الحفيره كنخلطوا فيها الخليط ديالنا، كنحكوا هاد شوية ديال الزعتر بين يدينا، كنحكوه بهاد الطريقة. والسمات غزالين كيجيو في ديك العجينة، كتجي منسمه بهاد الشيء غزاله. كتجي شوية ديال الخميره، ما بانتليش معاكم صافي. وكنعجنوها بهاد الطريقة، خميره المعجونه على حسب الطحين اللي راكم دايرين. وكنعجنوها شوية خفيفة، كتكونش يعني قاصحة العجينة، كتكون بحال مطلوقه شوية صافي. كنغطوها بالسلوفه ونخليوها تخمر واحد 10 دقائق. كندوزو نوجدو الحشوه ديالنا. عندي هنايا الطرف ديال la dinde، ندير قرعه وخيزو، نديرها بالخضره خوتي. كنقطعو la dinde هكا بهاد هكا على الطريقة طولي، بحال ديال كنقطعوه طولي بحال الشاورما. صار كل واحد يقطعو كيف ما بغا، اللي يقطعو مكعبات صغار اولا يدير كفته، كديروا يعني داكشي اللي متوفر. انا بغيت نقطعو هكا بهاد الطريقة. كندير شوية الزيت مع 2 طريصات ديال الثومه، كنسخن الزيت وكنزيد la dinde ديالي. كنديو هكا ونجيبهم في الزيت شوية، بحال كنقليهم شوية في الزيت. كندير عليه شوية ديال الملحة وشوية ديال الابزار صافي. كنديوهم ونجيبوهم في المقله. كندورو الخضيره ديالنا نقطعوها، نقطعوا البصيله هكا بهاد الطريقة طوليه بهذا الشكل هكا. كنقطعو كلشي هكا طويل. عندي الكرعه وعندي خيزو هما كنقطعو هكا طوليين، ما كنبغيش نحكوهم لان الا حكيناهم غيجيو رقاق ودغيا كيذوبوا، دغيا كيذوبوا في المقله هكا، كيبقاو شوية مقرمشين. نقطعوهم بهذه الطريقة. كيجي زوينين وكيجي يعني الخضرة، حتى الدراري كديرها له في البيتزا، مع البيتزا كتعجبو كيضطروا ياكلوا الخضرة. هذيك la dinde ديالي كنزيدو شوية ديال الزعتر صافي، وكنحيدو من المقله خوتي. راه غزال تبارك الله، جاي كيشهي داك la dinde. صافي هاد التويمه مع هاد الزويته غنزيد فيها هذيك الخضيره ديالي. كنديرها بهاد الطريقة هادي، نديرها شوية ونجيبها المقله حتى كتدبل اخوتي، غير كتدبل شوية صافي كنحيدها. كندير لها حتى شوية د الملحة والابزار. كنرجع للعجينه ديالي كنلقاها خمرات، كنرجع فيها شوية الخميره بهاد الطريقة هادي. راه جارية خوتي. اللي تغلبوا هكا جارية يقصحها شي شوية، ولكن هكا جارية راه كتجي غزاله. قطعية انا غندير وحده يعني كبيرة والاخرين غنديرهم فرديين، ولكن غنشارك معكم هاد الكبيرة. كندير داك الدقيق ديال السميد كيجيبها مقرمشه، كتجي من على داخل رطبه وهشيشه، ومن الجناب كتجي مقرمشه. اللي بغى يدير لها الدله كيدير، ولكن حيت جارية انا فضلت نقرصها هكا بيدي. كتقرصوها في الوسط وكتحاولوا تخليو لها جنيبات عاليين. صافي هذه مطيشه، لاصوص ديال مطيشه راه مصوبه غير في الدار، يعني راه غنية على التعريف. راه غير مطيشه كنحمروها مع شوية ديال ورق سيدنا موسى، شوية ديال الابزار ومليحه وشوية الثومه، كتجي الصوص غزاله. صافي كندهنوها هكا بالمطيشه وكنعاودو نديرو هاد الخضيره ديالنا غير هكا بهاد الطريقة عشوائية. صافي كنديرو داك لدان ديالنا هكا بهاد الطريقة الطويل، كيجي هكا مقطع بطريقة طوليه كيجي زوين. كنديرو شوية ديال الزيتون خضر وشوية الزيتون كحل، كنديرو داك الفرماج من الفوق. هذا شوية ديال الزعتر كنحكو ونديرو فوق منها بهاد الطريقة هذه، كترشوه من الفوق كيجي عاطي نسمه زوينة. صافي وكنهز البيتزا ديالي نديرها في الفران. ودابا هي وجدات تبارك الله، جات غزاله، جات مقرمشه، يعني جات بيتزا ما شهيتكم فيها اخوتي، نتوما مالين الخير اخوتي. وهذا راه الطبق النهائي. كنعاود نشكر الناس اللي دخلوا عندي جداد، واللي ما مشتركش يشترك فضلا وليس امر، والهلا يخطيكم علينا اخوتي، والله يجازيكم بخير. ودخلوا عندنا الله يجازيكم بخير، تكبر القناة ديالنا، ويعني نزيدو نتشجعوا حتى حنا ونعطيو اكثر. وشكرا لكم، والى اللقاء، وعواشركم مبروك اخوتي.